عندك بطوله منا للجمعة، شد حيلك وان شاء الله وراها للعالمية. زين، ما عليك بحكي العالم اللي يشاقون وياك، اللي يحجون وياك، يتحارشون بيك، ما عليك بيهم، لان احنا ما نريد نسوي مشاكل، نريد نوصل للعالمية، نرفع راس اهلنا وارفع راسي بالبطولة الجاية. الله يوفقك. هسه تروح تبدل وتروح للبيت، يلا. لك شو انت تبوع عينه صاير ملاكم براسه، ترى اقول لك بالصونده. يلا قوم لك. يا ولد هذا يتحداني. ما عليك بحكي العالم اللي يشاقون وياك، اللي يحجون وياك، يتحارشون بيك، ما عليك بيهم، لان احنا ما نريد نسوي مشاكل، نريد نوصل للعالمية.